السلام خوتي خواتاتي، كي بقيتو؟ لاباس عليكم؟ كي دايرين؟ كنتمنى تكونوا لاباس. واليوم رجعت لكم بوصفه جديده واللي هي دجاج بالرز في الفران اللي كنحتاجو فيها فخيدات ديال الدجاج، الرز، مطيشه ديال الحك معلقه كبيره، جوج ريوس ديال البصله مشلطين، شويه ديال المعدنوس والقزبور، رويس ديال الثومه، ضامه ديال الكنور وضامه ديال الزعفران، شويه ديال الفلفله حمراء، شويه ديال السكينجبير، شويه ديال الخرقوم، شويه ديال البصار، شويه ديال الملحه والزيت. ودابا غادي نبداو الدجاج. هو الاول كنديروه في الكوكوط، كنزيدو عليه داك البصله اللي شلضنا، كنزيدو المعدنوس والقزبر مخلطين، كنزيدو عليهم داك الدريس ديال الثومه. هاد الوصفه راه كتجي زوينه. درت الثومه، دابا غادي ندير الطريه. كندير معلقه ديال الفلفله حمراء، معلقه صغيره ماشي كبيره، معلقه ديال العطريه، ما كتكونش المعلقه ديال العطريه كبيره، كتكون صغيره شويه. كندير معلقه عامره ديال السكينجبير، معلقه وشويه هكا ديال السكينجبير. غادي ندير الخرقوم حتى هو معلقه عامره، كندير معلقه ديال البزار حتى هي عامره، كندير داك الطويمه ديال الزعفران، كندير معلقه ديال المطيشه حتى هي، كندير العطريه وهادشي كلشي في خطره. كندير هادي الضامه ديال الكنور، كنديرها راه كتعطي واحد المذاق زوين بزاف. كنزيدها دائما هكا فهادشي لي باط والرز، كندير دائما فيه هادشي ديال الطعمه. طبيعه الحال الملحه على حسب الذوق، الواحد واش كيبغي الملحه بزاف ولا شويه. وكنزيد الزيت شويه هكا، يكون نص كاس ديال الزيت، نص كاس ديال الزيت. غادي نديرها على البوطه وندير الماء ونديرها طيب، وعاد نرجع معكم باش ندير الرز يتسلق. ودابا انا رديت الطنجره كوكوط على العافيه، درت فيها هكا كيكون 3 الكيسان ديال الماء فاش يطيب داك الدجاج وداك البصله، وغنخليها طيب ونرجع معكم. دابا رديت الدجاج كيطيب وخليته كيطيب، غتخليوه هكاك داك نص ساعه يطيب. ودابا غادي نرد الرز يتسلق، كنديروه في الطنجره حتى هو، وغادي نغسلو وندير عليه الماء والملحه ونردو حتى هو يتسلق، وملي يتسلق نرجع معكم. ودابا ملي غسلت الرز انا درتو في الطنجره باش يتسلق، نزيد عليه شويه ديال الملحه باش يتسلق، باش كيجي لذيذ مالح، وغنخليه يتسلق حتى يتسلق وطيب المرقه، ونرجع نوريكم غادي الطريقه اللي غادي ندير باش ندخلو الفران. ودابا ملي تسلق لي الرز وطاب طياب، هانتوما شوفوا كيجي غزال مقلي. دابا درت طبقه ديال الرز في الفران في الطبسه اللي غادي يدخل الفران، انا صوبتها وغادي ندير شويه ديال لاصوص. دابا درت طبقه ديال الرز من التحت في الطبسه اللي غيدخل الفران، وغادي نسقيها شويه بداك لاصوص اللي طيبت مع الدجاج. ملي كنسقيها كلها، ملي سقيت ديك الطبقه الاولى رجعت غنزيد الرز اللي سلقت الرز كله، غندير الطبقه الثانيه. صدقوني هاد الوجبه راه كتجي زوينه بزاف، بغيتي ديريها للغدا بغيتي ديريها للعشاء، راه كتجي زوينه بزاف ولذيذه، وكتبدلي الروتين ديال المرقه والشلاضه. وهذا كل مره الانسان الصهد هذا كل مره يدير حويجه باش كيبدل داك الروتين ديال الماكله، نفس الماكله. دابا ملي درت الطبقه الثانيه ديال الرز، انا صوبتها مزيان في البلا اللي غتدخل الفران. غادي ندير داك المريقه اللي بقات ديال البصيله مدغمره، شتي البصله كي كتجي راه كتجي مدغمره بزاف، غادي نديرها على فوق داك الرز عاوتاني.
وعاد نستفوق منهم طريف هاد الدجاج اللي كانوا طايبين في هاد المريقه، وندخلهم الفران. ملي يخرج من الفران نوريكم كيجي، راه كيجي زوين بزاف بزاف ولذيذ، وكتغيري حتى الروتين ديال نفس الماكله دائما نفس هذا. ودابا ملي درت داك لاصوص كله من الفوق، غادي نستف داك الفخيدات ديال الدجاج حتى هما من الفوق. ملي غنستفهم غادي ندخلوه للفران، غنشعل عليه شويه باش يشرب داك المريقه لتحت، وعاد نشعل عاود ملي يتحمر، ملي يتقلى من تحت غادي نجعل عليه من الفوق باش يتحمر مزيان. ملي غيتحمر مزيان نرجع معكم. دابا نشعل عليه في الاول غير من التحت. ودابا راني غادي ندخلو للفران، وملي غيوجد غنشعل عليه من التحت يطيب، وملي غيوجد ونشعل عاود عليه من الفوق يتحمر. ملي غيوجد نرجع معكم. ودابا رجعت لكم من بعد ما درتو في الفران. هانتوما شوفوا راه طاب وتحمر وجا زوين بزاف بزاف، راه كيجي غزال. وكنوجدوه لوليداتنا اما العشاء اما الغداء. كنحطوها شتي كي كيجي محمر، داك الفخيدات كيتحمروا حتى هما، حشيه راه حتى من التحت محمر بزاف تحمر، راه كيجي زوين بزاف بزاف. ودابا انا غادي نحطوه باش نتغداو. بغيتي ديروا الغداء الغداء، بغيتي ديروا العشاء العشاء. هانت كي راه كيجي غزال. هانتوما انا كندير هكا في الطيرات، والرز راه كيجي مقلي غزال هكذا. دابا انا غنقدموا لوليداتي الغداء، وكنتمنى يعجبكم وشا هي طيبه. والى وجبه اخرى ان شاء الله، وكنتمنى تدعموني بلي لايك، وما تنساوش تابوناو في القناه. والى فرصه اخرى ان شاء الله.